الداخل. عندنا التيربو كيما هنا درنا الرومارك تاعنا عليه باللي فيه الجو ولازمت له يتخدم ولا يتبدل، لازم الاختصاص تاعو. هنا نحينا البومبا وشوفوا الاثار تاع ماء العين كي يكون في السيركوي تاع ليكيد رفرواديسمون. عندنا هنا كيما تشوفوا لابواط ترونسفير، موراها ليبرينا الكيلاس، نحينا الكيلاس اللي المشكل ما كاش فيها، الفولوموتير هنا، ونحو الكوفر دي كلي انفليير، موراها نحو الطوندير الدوزيام والليبيري ولاشين كيف كيف باش نقدروا نحو الكارتير من التحت. وهنا الكارثة اللي صرات الكوسيني دار على خوه، موراها نحينا لي شابو تاع لالين ضارب كيما تشوفوا كانوا بداو يتراسيو، لكن احنا نحيناها من قبل. وكاينه ثاني كيف كيف كانوا راكبين في الاتجاه المعكوس، من هنا كان يخبط الموتور.